سيد الوالي، عندنا في المصنع تاعنا طاقة إنتاجية تقدر بأكثر من 7000 متر مربع يوميا، وبطاقة توظيفية أكثر من 150 عامل مباشر و50 عامل غير مباشر. الاختصاص تاع هذا المصنع هو صناعة القطع ال faïence، الحوائط. عندنا plusieurs formats، عندنا format 360، عندنا format 365 السيد الوالي، عندنا ايضا format 1560، وفي المستقبل ان شاء الله راح نخدموا les grands formats. المصنع تاعنا هذا يتميز انه هنا في المنطقة ما كاين concurrence، يعني كاين تنافسية في السوق الوطنية. الحمد لله، احنا لهنا في المصنع تاعنا عندنا فروع في 58 ولايه. On distribue ال produit تاعنا في ال marché local، وفي المستقبل ان شاء الله راح نديروا trois opérations في المستقبل، عملية تصدير دولة الاردن ودولة موريتانيا. يعني عندنا اكثر في المستقبل من 120 حاوية موجهة للتصدير للسوق الافريقية والاسيويه. في السنة هذه، يعني قبل نهاية السنة الجاريه، قبل نهاية السنة الجارية مع وراكم تفوتوا على بعض تاع ال port d'Oran، على ميناء وهران ولا؟ نفوتوا على ميناء وهران وميناء الجزائر العاصمه. يعني عندنا تنسيق مع مديرية التجارة ووضعنا كامل التسهيل ان شاء الله باه نقدروا نخرجوا عملية التصدير عندنا من المصنع. يعني التسهيل في الجمركيه والتسهيل الادارية ثاني مع مديرية التجارة. مؤسسة تنتيجي الجازية مخصصة في صناعة الحديد très soudé والمسمار بمختلف الأنواع. نقدم لنا المسمار 10، 12، 6 و 7 وال très soudé تاع الضالة، يعني كاع ال diamètre، ال diamètre يكون في علم الجميع. الولاية هنايا تحوس على ال diamètre 5 وال 4، ما يلقاوهش في الولايه، يروحوا يجيبوا من وهران. رانا حنايا شركة الجزائر الفولاد نخدموه، رانا تحت التصرف تاعكم. نعم سيد الوالي، مسير الشركة السيد العايب سمير. الشركة تحتوي على 30 خدام في la zone industrielle. شكرا سيد الوالي. المنتوج محلي وماشي، الصناعة هنا بعين موش اول شركه. رانا حنايا ثلاث شركات، يعني عندنا الشهر تاعنا وشهر واحد اخر في la zone، عندنا زوج. في ولاية تيموشنت، متخصصة في صناعة الخشب، الالومنيوم، الحديد. المؤسسة تاعنا متواجدة في بني صاف. عدد العمال يقارب 80 عامل. عندنا صناعة الدغم، وعندنا 50 ألف palettes في فيرتيال وهران و50 ألف أسمدال وهران. dernièrement تحصلنا على l'agrément عند وزارة الفلاحة باش نقدروا نصدروا les palettes. درنا un agrément باش تكون la concurrence، باش نقدروا نواجهوا الصناعات اليومية المتواجدة في الولاية. مرحبا بك سيد الوالي. خشب، الومنيوم، حديد. عندنا الالومنيوم، عندنا الحديد، في حال انا نطوروا باش نحسنوا من المنتوج تاعنا. وكاين باش كاين لا، كاين طلبات. في الوقت الحالي رانا في حاله.